You are not stretching the huruf madda today, not at all. All the huruf madda you are making the mistake. You have learned about the huruf madda. You remember that? Yeah. Yeah. The alif after the zabar, waw after the page, and ya after the zay. These are the huruf madda. You need to stretch it at least 1.5 seconds. Every time, pay attention on that. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا عن آلهتنا. عن آلهتنا तिन्ना नहीं पढ़े तिना पढ़े عن آلهتنا. آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. وأبلغكم ما وأبلغكم وأبلغكم ما أرسلت أرسلت به. به وأرسلت به ولكني أراكم रा को स्ट्रेच करें. قوما تجهلون. أراكم قوما تجهلون. أراكم تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. قالوا